المشكلة نتاع القبائل انهم ما بناوش التنميه، ما عندهمش. علاش ما عندهمش؟ علاش ما عندهمش؟ لانهم يا استاذ يخلطوا. قال النظام مثلا يقول صافي لك حب اسمع. حبيت حبك تقول للقبائل ما تخلطوش. لا، ماشي ما تخلطوش، نقول لهم الا حبيتوا ديروا الشيتا ايجابية باش تبنيو بلادكم. راك تقول لأن قبيل شيتو. اسمع، نقول لهم اسمع، ايه هذيك نتاع النيف، النيف طالع وتغنوا انتو كل شيء. ايت احمد الدا حسين 60 عام هو النيف طالع وتغنونت، اخرتها انا لله واليه راجعون. انا تغنوت ما اتفقش معها نتاع القبائل. انا نقول لهم هاد التغنوت يعني سخروها في التنميه. انا نشيتي للدولة باش نبني البلاد، لان تيزي وزو متاخر على تلمسان ب 20 سنة ومتاخر على وهران ب 20 سنه. تيزي وزو. علاش هذا التغنون تيجينا غير من تيزي وزو بجايه؟ نقول لهم الا حبيتوا ديروا الشتاء. تفول امك مع صباح ربي.